دلوقتي في كذا حاجة غريبة في العقد كده، أنا واخده من 30 سنة ما قريتوش. بس في كذا حاجة مم. غريبة كده وأنا بقرا العقد، مش موجودة في أي عقد. أولا، حضرتك ايجار آه، قديم ولا أنا ايجار مدني؟ أنا دافع الإيجار سنة 91، دافع 30,000 جنيه، واستلمت ايوه. 6 94. مم. خد مني الفلوس وقعد 3 سنين يبني في العمارة، والإيجار 200 جنيه. المنطقة المحافظة عملتها متميزة في شارع العشرين. عمل نصه متميز ونصه مش متميز، لانه خد المعيار انه يمشي في الشارع رئيسي، يمينه يبقى اقتصادي وشماله يبقى متميز، كامتداد لشارع فيصل. لدرجة ان عمل زي البالونة كده، يعني قبل كفرة هرمز، واتحسبت متميز. الحي بيقول ايه السبب؟ لانه ما عندوش شارع رئيسي داخل في المساكن، كارثة. مساكن قديمة وما فيهاش شارع رئيسي، فبالتالي امتداد فيصل وسع معاه. انت بتقول ما استغفر الله عنديش شارع العظيم. رئيسي؟ لا مش فاهمه. لا، الشارع الرئيسي يمينه اقتصادي وشماله بكل مشتملاته لحد فيصل يعتبر متميز. في الحي حجته ايه بقى؟ يقول لك طب هقسمها ازاي؟ ما انا لازم التجئ لعلامه، العلامه بالنسبه لي الشارع الرئيسي، لكن انا ما عنديش شوارع رئيسيه داخله في الاحياء دي. انا هقول عندكم في لحضرتك، المنطقه كافه الخدمات في المنطقه دي بالشكل اللي حضرتك بتوصفه؟ النقل كلها. العام ما عندوش خط جوه؟ الفكره في ايه مع حضرتك؟ ان الموظف بيعمل ورقه بناء على تعليمات، فيقعد يرص التعليمات جنب بعض لحد ما يوصل لوضع مش شاذ تعجز اللغه العربيه عن ذكره. يعني الموظف هو بيقول لك ايه؟ بيقول اه لحضرتك امتداد شارع فيصل. طيب حلو، تمام. يجي يلجأ للقواعد اللي عنده. امتداد شارع فيصل ايه؟ يقول لك الامتداد حتى ميدان. يطلع من النتيجه دي بايه؟ ان عندي الابيض مثلا، الحي بينه وبين شارع فيصل 16 متر، يقول لك لا اقتصادي لانه بيقطعوا شارع. طيب، تيجي انت عندنا بقى كيلو ونص من شارع فيصل، لا ما هو كيلو ونص دول ما فيهمش شارع رئيسي، هخش اقسم ازاي؟ هخش اقول ده ده لا ازاي؟ فاقوم اخد من بره خالص كيلو ونص واقول كل ده متميز ليه؟ لانه طبقا للقواعد اللي عندي هو امتداد لشارع فيصل حتى اول ميدان. الشاذ في الموضوع ان حي بولاق بينه وبين شارع فيصل 10 متر وعامله اقتصادي. حتى كارثة. ما نقلش النقله المنطقيه اقتصادي ومتوسط، ده نقل اقتصادي ومتميز. لا انا بقول بالظبط. لك انت لو طاعن انت يعني هيتم تغيير التصنيف وبعد كده تصعدها للطعن على الاجره. طب قولي الحاجات اللي في عقدك اللي انت شايف ان هي كده فيها مشكله. اول حاجه انه كاتب حرر هذا العقد بناء على الاحكام العرفيه وتراضي الطرفين، لا كاتب قانون 81 ولا 71 ولا كاتب اي حاجه. كاتب حرر امم. هذا العقد في النص كده، حرر هذا العقد عرفيا وبتراضي الطرفين. تاني حاجة انه كاتب ان انا دفعت بدل ما يكتب ال 32,000 اللي انا دافعهم، كاتب سنتين اللي هو 4,800. 32 12 رايحين و20 اه. من الايجار. كل دوت عرفي بيني وبينه قداه بناء على الاحكام العرفيه وتراضي الطرفين. ده بيدخله في قانون ايه؟ ما هو طبقا لتراضي الطرفين. هو القانون الجديد يتدخل ليه؟ اذا كان هو عرفيا فرض عليا قرار معين وانا وافقت عليه، القانون الجديد يخش ويعدله ليه؟ باي حجه، باي ظرف؟ ادفع 200 جنيه بيقول لي اول الشهر عايز 7,750، بديله ما شاء ورقه الله ب خير. 200 عايز مني باكو ب 10,000. من 91 ل 95، يعني انا دفعت الفلوس في 91 واستلمت في 6 94. يعني خد الفلوس دي 3 سنين ونص بنى بيها ده، يعني بنى بفلوسي. ده نمره واحد وهو ثابت كده في العقد. نمره اتنين، المنطقه السكنيه نفسها لا تصلح ابدا انها تكون متميزه. يعني لو اتصورت فوتوغرافيا وبعتها لحضرتك، المنظر مش هيرضيكي تماما. يعني لو عملتيها اقتصاديه تبقى المنطقه تبقى حاجه ظلمه، يعني هي اقتصاديه كمان تبقى كتير عليها. ورغم ذلك الوضع وحش جدا. يعني انا بدفع 200 عايز مني 8,000، أربعة قديم وأربعة جديد. وكم شهر؟ يا شهر 8 هيبقى جاري 5,000 جنيه، 4,600. عملت أكيد. طعن مش كده؟ اكيد حضرتك عملت طعن على الاجره دي. عملت إيداع للأجرة وما أعرفش إذا كان استلم ولا لأ. هي تفرق من ما بين استلم أو ما استلمش؟ لا لا.